السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بكم. النهاردة مع بعضنا هنتكلم عن كابل الشاحن ال USB. طبعا زي ما احنا شايفين كده وعارفينه، طبعا غني عن التعريف. كابل اليو اس بي طبعا موجود في كل بيت دلوقتي. معظم الكابلات بتتلف بسرعة لسبب من الأسباب، مثلا زي ما انتم شايفين كده ممكن السلك يفصل من الناحية دي، من الراس دي أو من الراس دي. بعض الأحيان كمان بيفصل خالص ما بيشتغلش، وبعض الأحيان الشاحن أو الكابل بيشحن يعني أبطأ من الأول. طبعا دي بتبقى فيه مشكلة ان في السلك من الاسلاك دي مش متوصل كويس في الريش بتاعة الاطراف بتاعة اليو اس بي. تمام. ممكن نجرب مع بعضنا كمان حاجة تاني برضو. ممكن انت تركب اليو اس بي، بتقعد تحرك او بتفضل تحرك الاسلاك دي بحيث ان هو يديك جاري الشحن، وبياخد فترة لحد ما يشحن الموبايل. طب هنجرب كده الشحن بتاعنا. هنجيب ادي الكهرباء بتاعتنا كده، وهنوصل هنا الكابل ده كده بتاعنا. هو هنا كده مدينا جاري الشحن. تمام. طب لو احنا حركنا السلك كده، لم يتم او لا لم يتم لم يتم الشحن الهاتف. فهتلاقي فيه مشكلة، يعني لازم تحرك السلك كده يمين او شمال او فوق او تحت بحيث ان هو يديك ايه جاري الشحن عشان السلك يوصل. فكده في مشكلة في الراس دي هنا. نفس الكلام لو المشكلة هنا في اليو اس بي في المدخل، لو فضلت تتحرك كده برضه هيفضل معاك ايه، يعلق معاك الشحن. او المفروض اصلا ما يعلقش كده عشان يعني يشحن الموبايل بطريقة سليمة. طيب هنبدأ بقى نشوف الكابل بتاعنا. ادي الكابل بتاعنا زي ما انتم شايفين كده. هنيجي بالشكل ده، هنشيل البلاستيكة دي. تمام. هنخليها برضو هنا عشان هنرجع لها تاني يعني. هنيجي بقى للحتة اللي هي الكليبسات دي لازم تتفك. هنفك الكليبسات دي طبعا بقطر او بمقص او بأي حاجة حادة، بس نخلي بالنا. تمام. طيب احنا كده فكينا الكليبس الحديد دي كده بالشكل ده، وظهر معانا اليو اس بي او السوكت بالشكل ده كده. تمام. انا عايز اطلع او اظهر الاربع اسلاك في المتلحمين في الريش دي. تمام. فانا هفك كمان الكليبسه دي البلاستيكه دي. زي ما انتم شايفين الكليبسه كده فكناها بالشكل ده كده. تمام. في سلك من الاسلاك دي يعني مش مكشوف كويس بحيث ان هو يلمس في الاطراف دي. تمام. فهنشيل السوكت ده كده، بس نبقى عارفين ترتيب الالوان. تمام. اللي هو الاحمر وابيض واخضر واسود، بترتيبهم بحيث ان احنا هنرجعهم تاني بعد ما نكشف الاسلاك دي. تمام. يبقى احنا كده عرفنا كده هنشد كده الاسلاك اهي كده. تمام. يبقى عرفنا كده ادي احمر، او كده احمر، ابيض، اخضر، اسود. تمام. هنثبتها كده بالشكل ده كده، ونرجع بقى نشيل الزيادات دي كلها كده. تمام. طيب هنيجي كده بحيث إن بس ناخد بالنا واحنا بنكشف الاسلاك دي كده، كده مثلا. ونبدأ نكشف كل فردة سلك لوحدها كده بعيد عن التانية خالص. طيب يا شباب، دي الأسلاك بتاعتنا بعد ما كشفناها بالشكل ده. يعني أتمنى تكون واضحة كويس يعني. خلاص احنا كده رتبناهم، اللي هما الأحمر والأبيض والأخضر والأسود. تمام. هنيجي بقى للكليبس بتاعتنا اللي كانت متركب فيها الأسلاك. هي كانت معمولة بالشكل ده كده. هنركب فيها بالشكل ده. هنركب فيها بقى ايه، في كل يعني هم عندنا كده 4 فتحات زي ما انتم شايفين. كل فتحة هيدخل فيها الأسلاك دي بالشكل ده كده. تمام. دي كده الأسلاك بتاعتنا بعد ما لحمناها كده بالشكل ده أو بعد ما ثبتناها. تمام. هنيجي بأوفر كده وندي كده سنة أوفر على الأسلاك بحيث إنها تمسك نفسها شوية. تمام.
ده السوكت بتاعنا بعد ما قفلنا الكليبسات اللي هي الحديد او الصاج دي بالشكل ده. تمام. احنا كده موصلين الاربع اطراف بالترتيب زي ما احنا شفنا. هنيجي بقى اللي هي القطع البلاستيك دي، ونبدأ نثبتها في الشكل ده او في المكان الصحيح بتاعها. تمام. بس قبل ما نثبت هنديها سنة شمع كده، بحيث ان هو ايه ما يعني في تاني السلك او لوي السلك ده، بحيث انه ما يعملش مشكلة ما يعملش مشكلة بعد كده تاني في السوكت ده. تمام. طب يا شباب، ادي الكابل بتاعنا بعد ما قفلناه كويس بالشكل ده وثبتناه بشمع هنا، وممكن نديه سنة اوفر من على الجناب هنا بحيث انه ما يفكش. تمام. طيب هنيجي بقى للتجربة. ادي راس الشحن بتاعنا. تمام. ادي الفيشة بتاعتنا اهي. طيب هنيجي نجرب كده. بسم الله. تمام. جاري الشحن اهو عادي خالص، مفيش اي مشكلة. تمام. هتلف بقى السلك كده، هتلفه كده، هتلفه في اي ناحية زي ما انتوا شايفين. مفيش اي مشكلة خالص في الكابل. تمام. تمام كده. طيب يا ريت بقى احنا بعد ما نصلح الكابل بتاعنا ده نحافظ عليه برضو بحيث انه ما يتلفش بسرعة. برضو في انواع تاني للكابلات، بيبقى فيه نظام تلحيم اسلاك مش كليبس زي ما احنا شفنا كده. ان شاء الله هوريها لكم في فيديو جديد ان شاء الله، بحيث ان الكل يستفاد، واللي ما عندوش الكابل ده وعنده نوعية تاني نحاول نصلحها مع بعضينا بدل ما نرمي الكابل ده ونشتري كابل جديد. كده يكون الفيديو بتاعنا خلص، واتمنى يكون الفيديو عجبكم، وما تنسوش الاشتراك في القناة. وشكرا جزيلا على المشاهدة بتاعتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.